وسع وسع، سجل عندك دخول لعيوني بيزن ركاوي يا بعد عمري. وش حطولي القحبة بنت القحبة اخت المنيوخة قناصة ارهابية. ليش لك كس اخت البزر كس اختك يا قحبة يا شرموطة، للعن عرضك على عرض اخوك المسمي بروحه زنزالة ديرة لليك اختك قناصة ارهابية يا اخو العاهرة. يلا تشياه، فهد الرقاوي on the mic، ابن حرام الرقاوي on the beat، بيزن الرقاوي production. يلا اخت العاهرة قناصة ارهابية، ايش حط لي كس اختك لانيك كس اختك لانيك اختك براس اير الصقار، لانيك اختك ولعن ابوك لابو عمار، لانيك اختك انا وضلع ميار، لانيك اختك انا يا بيزن العميان. اير بكس اختك يا قحبي. اسمع انت زلزال اخ قناصة النارية، لانيك اختك ولعبها برجليا، لانيك اختك وكل ضربة وجه حنية، لانيك اختك ودبجك ولاخية، لانيك اختك وانطيها كل نيكة مية مية، يا لانيك اختك واخت قناصة قرباطية، لانيك اختك يا اخ المنيوك بنص الشامية، لانيك اختك الشلهوبية، لانيك اختك واعطيها الفاصولية. ابقس اخت عرضك يا اخو القحبي يا الصردب ولا اهلا، يجي اختك على اخت دير الزار.